والسرور. اش اخباركم؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ انا غبرت من الماتش وانا نطيح KO. تفرجت الماتش يومين وانا ناعسه، حيتاش حيحت، ما نعست حتى ل 11 ديال الصباح. صبحت الغد ليه ما قدرتش نوض، اليوم ما قدرتش نوض، يلاه بزز باش بدلت الجو. نط دوشت، ضربت لي واحد التحميمه 5 5 وقلت غادي نجي نطلع عليكم بيجامه جديده، قلت غنجي نطلع عليكم. اش اخباركم؟ انا باقا فرحانة من الماتش، باقا فرحانه. باش تعرفوا، اختكم راه لا علاقة بكوره. اول مرة في حياتي نخرج نحيح بحال هكا مورا شي ماتش وتشدني ديك النفس. وعرفتو، خرجت بوحدي، الناس كاع خارجه كليكات وانا خارجه بوحدي كي كنحيح وكندور وحلقي مشى، عرفتو، جيت تخبط، طحت KO KO. نعست، فقت عاوتاني، رجعت غير كليت شي حاجة ونعست. صباح عشو تهديت ديال بصح. المهم، j'espère que vous allez bien، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم تكون هانيه و 5. مورا كل دوش ومورا كل تحمحيمه ضروري خاصني هاد الزيوت العطريه ديال Coin de Senteurs. déjà بارطاجيتهم معكم اخر مرة وعجبوكم بزاف، حيت la qualité par rapport للثمن شي حاجة top. هاد le pack كامل داير ب 299 درهم وتوصل فابور. شوفوا معايا، فيهم ثلاثة ديال الزيوت، بلاتي، فيهم ثلاثة ديال الزيوت العطريه وثلاثة ديال المخمريات. la qualité ديالهم واعره، الريحة ديالهم فنه. شوفي، ما يمكنش ضربي ليك تحميمه وما تكمليش الانوثة ديالك ولا الرويحه ديالك زوينة والنقاوه ديالك بلا هاد الزيوت العطريه ديال Coin de Senteurs. شوفوا، كاين اكثر من 200 زيت عطري، تخير كاع les parfums ولا كاع les senteurs اللي كتحماقي عليهم غتلقايهم. عرفتوا، كاين 200 زيت عطري، تقدري تكومبوزي le pack ديالك من اي زيت عطري انت بغيتي. مثلا عندك بارفان ديال parfum déjà كديريها ديال البارفان كتحماقي عليها، تاخدي الزيت العطري ديالها. انا عندي هنايا My Way، هاد My Way حتى هي جد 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 رائعه. عندي تاج سان واعره، وعندي هنايا ديلينا Exclusif. déjà نتوما كتعرفوني كنحماق على ديلينا Exclusif، حيت الزيت العطري ديالها خطير، وخصوصا la qualité ديال هاد Coin de Senteurs واعرين على ضمانتي. L'hydratation اللي كيخليكم في اللحم la brillance. نهار déjà شكرت لكم تاج سانسيت، وليت كنحماق عليها. شوفوا معايا les huiles parfumées، الريحة ديالها تاج سانسيت كتحمق، ضروري تاخديها في ال pack ديالك الا كنتي كتاخدي كتثقي في ذوقي. تاج سانسيت خطيرة جدا، عرفتوا، واحد الريحه، واللي كيعجبني فيهم انهم الريحة ديالهم كتشد في la peau ديالك واحد المدة طويله، يعني ماشي غير كدير الزيت العطري صافي كينشف ما كتبقاش الريحه، لا، كتبقى l'hydratation، كيبقى la brillance، وكتبقى البارفان شاده في اللحيمه ديالك واحد المدة اللي هي طويله. يعني فاش كتخرجي من الدوش ديريهم وتفكريني. انا كنديرهم بالدوش وبلا دوش، يعني كنكون خارجه شي مرات غير خارجه، كنبغي الريحة ديال la peau ديالي تكون زوينه، الريحة ديال لحمك كتبقى زوينه. شوفوا معايا l'hydrat، شوفوا الفرق، l'hydratation اللي كتخلي لكم plus la brillance، خطير جدا هاد تاج سانسيت. حتى ديرينا Exclusif خطير، حتى هي واعره. المهم، نتوما غتمشيو ياك غتختاروا الزيت العطري. رائعه، عرفتوا، فيها بحال الريحة ديال la poudre ديال les bébés صغار، عرفتوا، واحد الريحة ديال النقاوه incroyable. شوفوا معايا لي ديدات، اللحيمه ديالكم كيفاش كتولي. خطيرين هاد الزيوت العطريه، خصوصا دابا في الصيف خاص تكون ريحتك دائما زوينه. à part les déodorants، خاصك ضروري هاد الزيوت العطريه، و surtout الثمن ديالهم مناسب. وندوزو للمخمريات. هاد المخمريات هادو حتى هما فيهم كاع les senteurs اللي بغيتيهم. عندي L'Interdit Rouge، عندي Lady Million، عندي هنايا Chance، هادي ديال شانيل Chance. رائعين البنات. هادي ديال L'Interdit Rouge عاد غادي نجربها معاكم. هادي المخمريات البنات كيداروا على مناطق النبض بحالهم بحال المسك، خطيره. كديروهم هنا هنا، ويلي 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 ويلي، الريحة ديالهم، عرفتي الريحة ديال الانوثه، عرفتي الريحة ديال الانوثة والريحه ديال النقاوه. انا عارفه المتتبعات ديالي كيحماقوا على شي حاجة سميتها الريحة ديال النقاوه، حيت انا كنحماق على هادشي ديال les brumes، les huiles parfumées. فين ما كانت شي حاجة top كنجربها، وهاد ال Coin de Senteurs parmi les meilleurs، من احسن الزيوت العطريه اللي تقدروا تجربوهم، خصوصا من ناحية الثمن، 299 درهم، ثلاثة ديال المخمريات plus ثلاثة ديال الزيوت العطريه. و la qualité البنات، كنريكوموندي لكم la qualité ديالهم بزاف، حيت les ingrédients ديالهم راه فيهم la vitamine E، فيهم بزاف les ingrédients اللي à part الريحة كيهيدراتيو لكم la peau ديالكم. خطيرين البنات، والمخمريات حتى هما خطيرين. غادي نخلي لكم le lien، دخلوا كومونديوهم، غتحماقوا عليهم كيف ما حماقيت عليهم. واختاروا les parfums اللي نتوما حبيتوهم، اللي نتوما حمقوكم، عندكم le choix بزاف. الجوع فراسكم، النهار كامل تقريبا ما كليتش. كليت شي لعيبة خفيفة في الصباح، ودابا جيت باش نطيب. غادي نوريكم شنو غادي نطيب. درت عصير البنان، شوفوا قداش. غادي نقلب لكم الكاميرا. غادي ندير les pâtes ومع الدجاج مع الشامبينيون. هادي la crème fraîche جبتها من الثلاجه. دابا بقيت عارفه نصور لكم لا هك لا هك لا هك لا هك. انا نعاود نوريكم ها العصير. درت عليكم هاد الشده، عقلتو الشدة ديال ايام اليوتيوب، ايام الفيعه، عقلتو عليها؟ الدجاج ديالي ها هو طاب. شفتوا الريا سيريلاك ولا ما شفتوهش؟ واقيلا شفتوها اختي، ياك شفتوه؟ ايوا اختي، جا في شهيتي سيريلاك. كذب عليكم، انا مرة مرة كنشهى سيريلاك. و by the way، بالنسبة للبنات اللي بغاو يغلاضوا، راه سيريلاك زوين. وخصرا كنت كندير ايامات كان فيا 40 كيلو، كنت كندير سيريلاك الصراحه، وجا معايا سيريلاك. المهم les pâtes je pense طابو. غادي نجيب المقيله ديالي، باقي فيها ديك شوية الثومه ديال الدجاج، غندير فيها ال champignons frais، ندير شوية زبدة في المقيله، هي ديال الزبيده هنا في المقله. المهم اختي، ها الزبده، ها ال champignons frais. الزبده المهم شوفي هذه الوصفة ديالي، الاختراع ديالي انا. les pâtes كيعجبني نزيد معاهم الفرماج. ما تزيديش اختي، الا ما بغيتيش ما تزيديش. ناري قفرتها، كثرت الملح، قفرتها قفرتها، ويلي ويلي، ناري ناري شحال مالح، قفرتها يا البنات. المهم غنزيد عليهم شوية crème fraîche باش تمشي. قفرتها قفرتها، ملحت بزاف. ويلي ويلي شحال جات مالحه. عرفتوا اش غندير؟ غنزيد la crème fraîche باش ما تبقاش مالحه. عرفتوا شحال جات مالحه؟ ما عرفتش علاش يدي كتميل للملحه. دابا ça va، زدت la crème fraîche ما بقاتش مالحة بزاف. يلا يلا، معاك لبكرة، بس لبكره. واش باقا مالحة ولا هداها الله؟ يلا يلا، معاك لبكرة، بس لبكره. واش باقا مالحة ولا هداها الله؟ تعاملت هداها الله، هداها الله، وجات بنينه. لكن صراحة ايوا انا اختي، كي جيتك يا اختاه، وكيف جيتك؟ قلنا نرتاحوا مرحلة التذوق، واخا راه ذقتها زوينه. ما مدريش على تشعكيك، راني غير في الدار اليوم، ما مشيت فين، ما درت والو، سخونة باقي. المهم شوفوا، انا طيابي بنين وماكلتي بنينه، وحق الله انا طيابي على قد الحال، ولكن فاش كنطيب شي حاجة كتطلع بنينه، البنه في الايد. والله حتى بنينه ومعلكه، بنينه بنينه والله. نمشي ناكل انا. قبل النوم سوف أغسل أسناني الجميلتين، جميلتين، أسناني الجميلة. روتيني ديال السنان كما هي العادة. هو la poudre ديال Avène dentaire، كنديرها مرة حتى لجوج في السيمانة le maximum. ما ديروهاش اكثر من جوج المرات في السيمانه، حيت هي اصلا efficace وكتعطيكم واحد التبييض الاسنان ديالكم ما يمكنش، بحال مشيتي عند الطبيب، عند dentiste، درتي blanchiment dentaire ورجعتي. هاد la poudre هادي سحريه، اللي شحال ما درتي منها ما كتساليش. بلاتي نديرو معكم واحد شوية كيكة بحال هكا. هادي البنات خطيرة على ضمانتي. وقت ما تكون عندك شي مناسبه، شي عراضه، rendez-vous، خارجه، سنيناتك صفارو، هانتوما تشوفوا الفرق بعينيكم. شوفوا دابا كيبان لكم بيضين. انا سناتي بيضين ولكن واحد الصفوريه اللي انا كنشوفها هنايا ما بين السنان، داك ال calcaire اللي كيكون لتحت، كيمشي بهاد la poudre هادي. شوفوا الفرق قبل ما نغسل déjà سناني. شوف ها، ما تقولوش ليا ما لاحظتوش الفرق. شوفوا الفرق واضح وشاسع. شوفوا سنيناتك راه كيوليو. شوفوا معايا البيوض ديالي في السنينات، وعرفتوا واحد التبييض. كم راه en promotion، 150 درهم عوض 250 درهم، 100 درهم ناقصه وتوصل فابور. دخلوا خذوها البنات، راها اكثر من رائعه، اكثر produit efficace يبيض لكم السنينات ديالكم في 2 دقائق. و2 دقائق كنتي كتشربي اتاي، القهوه، سنانك صفرين، من الاستعمال الاول غيبان لك الفرق. هذه على ضمانتي، وكتشوفي الفرق انا بين سناني غير من قبيلة لدابا، خطير.